اهلا وسهلا ومرحبا في حلقة اخرى من تي ان تك توتوريال جديد. حاجة جديدة عجبتني وباش نبارطاجيها معكم ان شاء الله تعجبكم. في الحلقة اللي فاتت الفيديو اللي فات شفنا اكستنسيون الجوجل كروم معناتها تتزاد اللي هي تخلي الفيديو كي نبدو نتفرجوا في كليب ولا في فيديو على اليوتيوب تخلي الفيديو فيكس في بلاصة واحدة alors que نجمو نافيغيو حتى لاخر السيت اخر الباج ويب والفيديو في بلاصة واحدة ما تبعدش علينا ما تخباش ما تطلعش وتهبط مع الباج ويب. اليوم باش نشوفوا اكستنسيون زادة ياسر حلوة ممكن تفرق على الاكستنسيون تاع البارح انه باش تكون موجهة للي يسمع ياسر غناء على الانترنت يسمع ياسر فن ولا يحب يحفظ ولا ما تعرف ساعات هما حتى الغناء مش جيست واحد يحب الموسيقى ثم شكون يبدا يتعلم في لونغ مثلا انجلي ولا فرنسي يساعد ويسمع الغناء ويحفظ شنو يحفظ لي بارول الليريكس نتاع الفن. الاكستنسيون هذيا تو سامبلومون تاعنا بالليريكس بالبارول. ما نطولش عليكم نشوفوا مع بعضنا الاكستنسيون جديده وان شاء الله تعجبكم. دونك نمشي النافيغاتور نتاعي جوجل كروم كيما الناس الكل. الاكستنسيون خاطر باش نشوفها على جوجل كروم هي ابارامون نورمالمون تخدم على الفايرفوكس زاده جي با فيريفيي مي فايرفوكس ولا جوجل كروم. بما انه جوجل كروم هو اكثر نافيغاتور مستعمل دونك انا نعمل التوتوريال على جوجل كروم. دونك نستناو جوجل كروم شويه ولا تخلي على اليوتيوب خاطر انا اخر حاجه كنت فيها يوتيوب. دونك باش نمشيو الاكستنسيون هذيا نكتبو كيما تشوف هكا lyrics here by rob w lyrics here by rob w ونعملو ريشيرش. انا ان توكا نخلي في الديسكريبسيون اللوطه اللين والا اسم الاكستنسيون. دونك فوالا كروم ويب ستور lyrics here by rob w اون كليك عليها كالعادة gratuit نكليكيو على gratuit pour l'installer. add ajouter ولا إضافة بالعربي aucune idée. نستناها شوية ولا تزادت الاكستنسيون. الاكستنسيون هذه شنو باش تعمل كيما قلت لكم هي باش كل ما تحل انت فيديو نتاع غناية يحلك البارول نتاع الغناية بار ديفو معناتها متبقاش انت تلوج على البارول يجيك بار ديفو لهنا في الشيرة على اليمين كيما تشوف توا لهنا عندي فيديو شاكيرا كانت remember to forget you في ريحانة منعرفش ابارامون هذه جديدة كليب. on va cliquer là-dessus كوم سي باش نتفرجوا عادي. شنو اللي باش يتزاد une fois تبدا الغناية تخدم كونيكسيون اليوم عندي رزينة ما نعرفش علاش مش مستنسى هكا. بون صبروا معايا شوية مش مشكل. اوكي ندير هادشي علاش هكا. فوالا بدات الغناية تخدم. هنا ثم مشكل انا صبيت واجوتي اكرون الابليكاسيون ما خدمتليش دونك يظهرلي جو دوا فيريفيي الاكستنسيون تاعي. لهنا نشوف اسكو تصبت ولا لا. فوالا موجوده اوبسيون ندخل لوبسيون نشوف بون لهنا هو بار ديفو يعمل ريشيرش سير دي سيت نتاع دي بارول يعني كيما هذا ليريكس ويكيا bing.com lyrics.com متروليكرز هذوما اون دونك هو يعمل عليهم ريشيرش. هنا ثم سيت دو بارول يعمل ريشيرش عليهم ويعطيك البارول على اليمين ما يمنعش انك تنجم تزيد برشيك عاطيك لهنا برشيك سيتات نتاع بارول تنجم اللي حاجتك بها ديجا انت تكليك عليها ويخرج لك ديسكريبسيون لهنا كما تشوف على اليمين كل ما نكليكي كل ما نعدي الكورسور مش حتى نكليكي يخرج لي ديسكريبسيون. لهنا وقال لي مثلا هذا magistrix.d يقول لك في الديسكريبسيون German source with 100,000 of lyrics يعني دي بارول pour les chansons en langue allemande. donc peut-être نستحقو نعمل هكا نكليك عليه مرة اللو فوالا دونك ولا اون به
انا لهنا صارت لي بروبليم صغير ما نعرفش علاش ما مشاتش ليكستنسيون، لازمني يظل لي نعمل اكتواليزي. فوالا اكتواليزي اي فوالا نوتر اكستنسيون خرجت. انا كيما شفت حتى الاغنيه قبل ما تبدا هو ديجا عمل ريشيرش على كاليسيت دو بارول وخرج لي البارول. نجم انا دونك كي نتفرج نقرا البارول نفهم ونحفظوا اللي نحب كوا المفيد عندي البارول بار ديفو، ما بقاش كسر في راسي لوجع على البارولات معناتها. الحاجه الباهيه في الاكستنسيون هذه اللي عجبتني انها تمشي على اليوتيوب وتمشي سورتو دوتر سيت كيما مثلا سبوتيفاي زاد سيت نتاع باش تسمع فيه فن. مالوريزمون هو يعني يخدم كان في لي زيتازوني، اما تنوريكم المره الجايه كيفاش يولي يخدم عندك، خاطر انا في تونس كيفكم مي نسمع على سبوتيفاي يعجبني ياسر معناتها نلقى فيه الفن نحب عليه الكل لي بلاي ليست كل شيء. المره الجايه نوريكم كيفاش يولي يخدم عندكم سبوتيفاي. دونك لهنا باش نزيدو نجربو اغنيه اخرى كيما جو سي با ديزون هذه ما نعرفهاش وي فاوند مايك ما نعرفش اغنيه ولا مي لازمني نختار اغنيه باش ما فوالا ايربين كوب كار مثلا نعرفش اغنيه جديده. نشوفوا الاكستنسيون تاعنا ديما تخدم الاكستنسيون فوالا يخرجنا. اون بو راهو نصغروا فيها كان مقلقتنا هكا على اليمين نطلع نهبط معناتها، ونجمو نعملو موديفيكاسيون بالطبيعه للاكستنسيون الكولور نتاعها. كي ندخل انا الاكستنسيون نتاعي كيما هكا نمشي لها هي اوبسيون هذوكم لي ديفيرون سيت. مي لهنا ثم يوتيوب الثيم نجم نختار دارك. ثم هاك تشوف لي سيت الاخرين اللي الاكستنسيون تخدم عليهم يعني تخرج لك البارول بار ديفو. جروف شارك هذا سيت نتاعنا معروف، سبوتيفاي كيف جانجو اكيو راديو يعني ثم 5 سيت 5 بلاتفورم ميوزيك نجم يخدم عليهم الاكستنسيون هذا. كل ما تدخل انت السيت باش تسمع اغنيه دونك بار ديفو الاكستنسيون تخرج لك لي بارول. وكيف الكلهم تنجم تعمل لهم موديفيكاسيون للتيم تاعهم. دونك احنا بدلنا التيم ديزون ولا نعملو اكتواليزي رافريشيسمون للباج باش يتبدل التيم فوالا ولا دارك. انا عجبني هكا خير خاطر يمشي مع الفيديو، يمشي مع هكا المود نتاع الفيديو معناتها الجو نتاع الفيديو ولا. دونك انا توا نتفرج في الفيديو هذه ما نعرفهاش باش نكتشف اول مره لي بارول نجم نقراهم قبل ما نسمع كيما نجم نقراهم وانا نسمع. اكستنسيون ياسر عجبتني دلوله نتصور باش تعجبكم زادا ولا. دونك ان توكا تنجموا تخليو لي كومونتير نتاعكم تحت الفيديو. دونك ميرسي pour votre patience وانكم تفرجتوا في الفيديو، وان شاء الله في حلقه جايه نشوفوا حاجه اخرى. بالسلامه.